نحتاج من عندكم الدعم والاشتراك. هاي منطقة جيلي جيرانة. هذا شلال طبيعي؟ هذا هذا من عيون نسويها كواكب وجواري. مستحيل. لا عين مال. ما يخلون واحد يخليها. تعال هنا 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 هنا. هاي منطقة شيرانة وجمال منطقة شيرانة. تشاهدون جمال طبيعة خلق الله سبحانه وتعالى. شاهدتوا طبعا هذا المكان مال مياه مال جلي شيرانه. يقول نفر 5 بالزورة طب جوا. رغم ما شفت المناطق لكن ما يجي وإيران 1% أو بالمليون ما يجي وإيران. إيران أحلى بهواي. هاي دخولية 5000 بالزورات النفر. اكو شلال طبعا، شلال يطلع بساديه فتحه، لازم يطلع فوق الجبل. راح اضحي. انت وقف وخليها بالعكس على مود تفتر. انت وقف خليها بالعكس على مود تفتر.